السلام les DZ، راني انا وتوفيق. توفيق شفتهم les DZ؟ غادي هاد توفيق هذا راه نايض énervé. البارح ما دخل السينما شغل. ما تقولش لكم les DZ؟ لا، normal في الوجه كالكو. لا، رانا في جون جاك روسو. واه، شرب الماء صح. هاي شو توفيق شرب الماء، صباح عطشان، تحسب راه في غردايه. ça y est، sans problème خويا. دوك تشرب، نشري لك pâtisserie، تضرب فيها حبه pâtisserie ونتقهووا ونروحو نشرو صوالحنا. هذا وين رحت جبته توفيق وطلعوا نشرو صوالحنا. غادي نديرو les courses تاعنا كيما مداري. Alors نبارطاجيو معاكم les DZ من وسط المدينه. دوك نشري حبه كاطو. يصبح عطشان توفيق، شرب الماء. حال عاود تغيم. قبيلة شفتوا la vidéo درتها لكم la matinée الصباح ملي كنا في rue de la Paix، كيفاش كانت الحية، شو حالها. عاود تغيمت، غيم الحال. على ربي غيت ماذا بينا، parce que البارح هذيك النو هذيك تاع فلاحة اللي صبت البارح، صبت البارح تاع فلاحة. انا وصاحبي toujours، انا وصاحبي، هذا هو صاحبي، هذا هو خويا، هادو هما صحابي وهادو هما خوتي وهادو هما كلشي. و les DZ نتوما تاني كوالفناكم، راكم خوتنا وكاين خوتنا وخواتاتنا. والله لا شوف نقول لكم حاجة، والله العظيم قصره مع les DZ هكا كني نحكي معاكم، الدنيا وما فيها خير من عربي هكا يقعد يدير لك في حسابات، يقعد كاش منو يحوس تاع les intérêts تاعهم les arabes، فاهم؟ les DZ وحفظناكم كاع، نسلموا على منال، سلوى، صوريه، كاع اللي حطوا لنا commentaire، احمد، ناسيم خويا تاع باري، كاع سميه، كاع اللي راهم يحطوا لنا les commentaires، الله يعطيكم صحيحتكم. C'est un plaisir. واللي نسيته يسمح لي، خاطر كاين بزاف تاع les pseudos راني حافظكم، والله راكم toujours في قلبي les DZ. تاع اخوان هنايا voilà les DZ وسط المدينة، نتقهووا نشري توفيق un gâteau، parce que ال gâteau تاع قهوة تاعهم بو مدرح. علاش نشري من عند هذاك اللي شرينا عنده البارح، عندها des gâteaux شابين. ولا كاين واحد هنا pâtisserie غير هنا، هو نشري لك pâtisserie حبيبي، روح نشري قهوة توفيق. شوف اليوم السبت شعل غاشي، شوف غنبلع pâtisserie هنا. ايا روح نطلعوا قهوة، انا غادي نعاود نولي حتى لهنا نبلعوا، مبلعين كاع مبلعين، ما يخدموش، يخدموا مع العشية. Les DZ يخدموا مع العشية après-midi، يخدموا l'après-midi، ما يخدموش في باش محلو. هاي تاني واحدة بغيت تشري قاطع مبلع، يخدموا مع العشية مساكين، ما يخدموش مع الصباح. في الميزان اخويا ما كاش كاطو لا بسس. صح، هيا روح. كان والو في يدي بن عباس، روح ولدي روح بدو قهوة، روح انبسس عمي. والله لا هذه بن عباس راحت، اقسم بالله والله العظيم كان والو. كان والو، كان والو. شنو كاطو من عند هذاك تاع البارح وصيد. قلت لكم les DZ كي شغل مش كاش تدي بي وتجيب بن عباس، صح راكم كل يوم معانا، راك في centre-ville بالنهار تاع السبت، مدينة سيدي بلعباس، راكم toujours معانا تحوسوا معانا، ما خليكمش كاع توحشوا بلعباس بإذن الله. هادي انتم ما عليكم غير تكثروا لنا جماجيم، وحنا ما علينا نبارطاجوا معاكم. قلعة الكولا راه مازال الحالة تيخدم خبز شباب ما شاء الله. أريد ايش البارح عطيني هاك ديها معايا تاع كازميرو هذاك petit choco mini pain choco. صار الفيلم تاع البارح هذا توفيق شا قال لك لا يسهل، قال لا يسهل توفيق. توفيق راه غير فيصل وفيصل غير خو في راسه سبحان الله. شوف شتاه هذاك البارح تشالقو دابزولي البارح. ريحو هنا في هذه القهوة نشوفو كاينه partie في بالي غيطلع هنا نريحو صاحبي. انا وصاحبي هنايا. غير هنا لما يعاونك خيط جمع. تشرب افري فلاس وفيه؟ افري فلاس صح. جيب لي قرعه ما صغيرة كابسي شي عندك ولا تاع جيب لي اتاي، ما تجيب لي لا كابسي لا والو. شربت واحدة الصباح قرعه ما صغيرة توفيق شي تشرب. هيا جيب لي اتاي وقرعه ما صغيرة جيب. دوك نعطيك هاي تاع الشوكولا تاع ولدي، جمع نعطيك تاكل كاطو تاع ولدي. شنو غادي تلعب اليوم؟ واه غنحلها لولدي. اصبر شوف، hop هذه اللي ما كليتهاش البارح، شوف سبحان الله غادي تاكلها اليوم الصباح. هذا اش داير هذا؟ مالا راه مسكر، مالا هذا راه والله ما انتبهت له. انا قلت له اعطيني هذيك مدورة اللي ما بغاش ياكلها البارح توفيق، عاود قال لك لا ناكلها، عطاني داك القوطي. لا الناس مسكرين خي. والله السلام عليكم. السلام عليكم. ما والله ما قلتلاش هذه قلت له الله يفتح عليك الله يجازيك. هذه اللي ما كلاهاش البارح ما بغاش ياكلها البارح. ايوا قلت له شوف مكتوب غادي تاكلها اليوم. نزيدك هذه ان شاء الله. واه نزيدك. لا لا مالك هي. الله يحفظك صحيت. Très bien. Merci خويا الله يحفظك. واه مغرب جو طابله بغيت. بارك الله فيك الله يجازيك. صحيت خويا صحيت، شكرا صحيت. روح صاحبي روح. غلط مسكين اخر غلط. جبت لك شغلوط، شغلوط خير من مسعوده. انا مسعوده يا محمد محينك باش يعطينا شغلوط. انا مسعوده. نعاودو نولو نضربو اتاي تاعنا هنايا. شكون بغيت تلعب اليوم؟ راكم معنا live فاهم. نولو بلاصتنا jus pressé وكلشي. تعاونك اخي كراك معايا لاباس؟ لاباس. C'est des jus pressés هادو. دير لي واحد grenadine. واه ها رمان. واه واحد الرمان غير رمان صحيح. الله يجازيك. راني برا غير قلت ال jeune هذاك واتاي صغير. واه شوف كاين زريعه بنده l'acajou كوكا pistache لوز. هذا ما نشعش هو مخلط بالاخر غريبيه. هذا راني نشوف ضربو jus naturel وصاي. هذه هي او توفيق هو ال pâtisserie تاعه. وكي يشوف علي توفيق يديه لي داك ال jus grenadine. شوية على الخير تاكل. هي بسم الله هي hop. وتشوفوا هذه شغلوط كي دايرة، شغلوط قاوريه هذه. هذه normalement شعرها صفر هذه. ناكلوا هذه شغلوط هذه. او شغلوط شغلوط واو شغلوط شابه شغلوط. ايا بسم الله بسم الله وما شاء الله. hop là شغلوط توفيق. هيا حل فمك بسم الله. Très bon. او كي شابه نجمه يا نجمه طلي ما تخلينيش وحدي. ولفتيني والفتك، عهدتيني وعهدتك. شغلوط très bon. Chocolat chocolat. هيا كل بصحتك. شرب حليبه نقول يجيب لك حليبه. Oui تشرب الماء نقول لها جيب قرعه تاع ماء، قرعه تاع ماء. و شحال بغيت تلعب اليوم؟ Très bon. قرعه هذوك يجيب لي قرعه تاع ماء. نقول له صاحبي، نقول له صاحبي جيب لي قرعه تاع ماء. ضرب شغلوط بينا ما ضرب. وا très bon. صحتك صاحبي، صحتك ولدي. ايوا معليش جبت لها قرعه ماء مليحة. لا مش قاش راني قلت لها grenadine. جيب لي لاتاي، جيب لي زيد، جيب لي. صحيح صحيح الله يحفظك خير. زيدك شغل. هيا الماء، تشرب الماء؟ هيا نحل لك الماء. ها هو جاب لنا. Jus pressé هذا naturel. بسم الله، ما شافهاش توفيق، راه داير مليح توفيق، شوف راه داير مليح مع ال jus. هذا c'est mieux، تشرب naturel خير ما تشرب هذيك تاع القرعه. مش عارف راهم يبيعوا 20 mille ولا مش عارف انا ولا 30 mille ولا، بصح مليح للصحة وخير ما تشرب فيه السكر وكلشي. توفيق شرب، توفيق شوف، ها شرب jus. لا ما بغاش يشرب، ما تشربش خويا؟ لا ما بغاش. Grenadine، الرمان يا محاينك، très bon pour la santé. الرمان على بالك والله c'est très bon pour la santé، قهوة efficace، anti-cancer، anti plein de trucs، plein de vitamines الرمان، mais naturel، ماشي بهذاك تاع ال jus منا وصوالح.